واذكر في الكتاب موسى. الله ما شاء الله. الله الله الله. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. الله. اللهم صل على حضرة النبي. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نبيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. الله. اللهم صل على جمال النبي. بسم الله ما شاء الله. الله أكبر. الله يفتح عليك. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. وحدوه. اللهم صل على جمال النبي. بسم الله ما شاء الله. الله أكبر. وفي الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد. طيب. إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. وحدوه. اللهم صل على حضرة النبي. بسم الله ما شاء الله. الله أكبر. وفي الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا. الله. وحدوه. اللهم صل على حضرة النبي. ما شاء الله. الله أكبر. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. الله. وحدوه. اللهم صل على حضرة النبي. بسم الله ما شاء الله. الله أكبر. التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه بسم الله ما شاء الله. إلا من تاب وآمن. عين. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. الله، الله أكبر. اللهم صل على حضرة النبي. بسم الله ما شاء الله. الله أكبر.